دابا واش البحوره واش عامين ولا ولاو خاصين تا هما غيخصهم بحال المدارس؟ ودابا بديت كنفكر كنقول دوك اللي كيكريو باراسولات في البحر ماشي مشكل، كتكري باراسولات وداكشي مزيان حطهم وكذا، ما تبقاش تقول لعباد الله خويا parasol خويا كذا. ثاني حاجة اش كيديروا؟ كيجيو معهم اصلا كيجيو بكري كيستفوا الباراسولات كيحطوهم، فهمتي، كيلصقوهم وكيحلوهم وكيخلوهم هكا وكيحطوا جوج كريسيات حداهم داكشي، كتلقاهم حاطين لك 20 40 parasol. ملي كتجي انت تبغي تحط كتلقى ال parasol محطوط، كتقول صافي نمشي نحط لهيه. هو راه استغلال. ملي جيت كنفكر مزيان قلت راه الدولة براسها مستغله. ملي كتلقى دابا البلاج وكتلقى فيه واحد البلاصة privée تابعه لشي اوتيل وتابعه لشي حاجة، علاش غتكون اخويا هذيك privée؟ هذيك بلاج عمومي ما تكريهاش، هذيك ما تتكراش. البحر ما تيتكراش، وانت كتكري ليه ديك la partie كيسدها هو تتولي privée وكتحبس الناس الاخرين كتزيرهم في واحد البلاصة. هذاك بحر عمومي ديال الناس كاملين، صافي باين.